المجرب. Alors, les varices, sujet كبير ياسر باش نحكيو فيه معاك انت دكتور بنيدر اللي انت اخصائيه في طب الشرايين والاورده. هكا عليك. مرحبا بك. مرحبا بكم الكل. الوغ عندنا برشا اسئله نجموا نسالوهم على لي فاريس. عشان نتصور اكثر حاجه تجيك كي يجيوك لي باسيون يقول لك الفاريس ما تتنحاش. اسكو لي فاريس الكل ما يتنحاوش ولا فما اللي يتنحوا؟ En fait, باش نقول اغلبيه لي فاريس الكل يتنحى. اغلبيه لي فاريس معناها on a une idée un préjugé غلط اللي يقول لك لي فاريس ما يتنحاوش، خليهم معناها ما فما حتى دواء هما زرق في الساق خليهم عندهم ما يتنحوا. لا en fait نحيوهم à l'aide d'un traitement. معناها فما plusieurs techniques تخلينا نتخلصوا من المنظر نتاع لي فاريس اللي ماهوش ياسر. باهي نحكيو على تريتمون في الاخر بالكل. خلينا نزيدوا نوضحوا حاجات اخرين. دونك اسكو لي فاريس كي يداويو يرجعوا؟ لازم توجور لازم واحد يعرف اللي لي فاريس هو مرض مزمن. اش معناها مرض مزمن؟ معناها كان ما تحفظش وما تتبعش ان بون ايجين دو في كيما كتحكي مثلا ايجين دو في ماكله صحيه وسبور ديما ينجموا ان فيت يجي واحدين جدد. معناها هما يقول لك يرجعوا مش يرجعوا، هما يمتوا واحدين جدد في الساق. معناها دونك يفو توجور غاردي ان بون ايجين دو في بعد ما تداوي ساقيك باش دونك بالحق يرجعوا. كان ما تتلهيش بروحك يرجعوا. سي سا يجيو حاجات جدد مش يرجعوا هما نفسهم. اسكو لي فاريس هيريديتير يعني وراثي اللي عنده مثلا امها عندها دي فاريس هي سيغتينمون باش يكون عندها دي فاريس؟ Bien sûr, l'hérédité, c'est un facteur de risque primordial معناها كبير. أول حاجة هي l'hérédité، لكن بعد تزيد عليها d'autres facteurs. معناها فما عوامل أخرى تساهم في باش إنه يطلعوا لي فاريس في الساقين. معناها باهي لي فاريس يجيو كان نسي؟ ليه en fait ليه في بالنا اللي كان نسي. بون فما صحيح اللي انسي يجيوهم لي فاريس بتاتر اكثر من الرجال. علاش؟ خاطر فما دي فاكتور دو ريسك اخرين ابار ليريديتي اللي كنا نحكيو عليها. اللي هو مثلا فما لي غروسيس. شاك غروسيس اي ان فاكتور دو ريسك يزيد في لي فاريس تاع الساقين. داير تقول لك بدالي في الغروسيس الاولى زيدوا لي في الثانيه تو ما عادش نجم ابري لا ترويزيام غروسيس. فما لي بيلول كونتراسيبتيف بحبوب مع الحمل دونك تو سكي هرمونال يزيد في لي فاريس. فما الوقفه بيان سور لا فام تقف برشا في الكوجينه تقعد في الخدمه بيرو دونك لي بلوز اكسبوزي. مي لكن حتى الرجال يجيوهم لي فاريس سوف كو ساعات الرجال يجيو دون ان ستاد متطور برشا خاطر ساعات مش الاستيتيك يجيبهم مي وقت اللي سي معناها سي ان بو ايفولوي. تو مدام سعيد قالت لوجيع سمعناها يوجعوا يعني يمشيو يوجعوا ولا كومون سا سباس في لي فاريس؟ الوغ فما عباد تشكي من الوجاع دونك الفاريس نتاعها تبدا سيمبتوماتيك. تقول لك ساقيه توجع تسطر دي لوردور دو جامب لي جامب لورد سورتو ان ايتي وقت اللي تسخن الدنيا. فما اللي يقول لك ساقيه تتنفخ اخر النهار. فما وحتى كي يبداو ما فماش لي فاريس ولا يبداو فما لي فاريس وهذوما زاده لا وقتها يبدا فما ان ديبي دو فاريس. وفما اللي العباد اللي ما تجيش تعدي خاطر ما عندهاش وجيعه اي سا ايفولو وتتطور برشا ويكبروا في ساقيهم لي فاريس الوغ ما عندهمش وجيعه. ما عندناش تفسير كبير معناها. نحكيو فاريس هما شنو لي فاريس؟ فما برشا عباد يقول لك عروق مسدوده. شنو لي فاريس؟ فسر لنا انت. ان فيت مالوغوسمون العباد تقول لك معناها الفكره الغلطه اللي عند العباد اللي هما عروق مسدودين. عروق مسدودين سي بلوتو اون فليبيت جلطه في الساق. لي فاريس سي اون ديلاتاسيون فينوز معناها العروق نتاع الساق متوسعين والدم ما يدورش كونفونابلومون في عوض ما يرجع في الدوره الدمويه للقلب يقعد هابط لوطه دونك لا فين لي غوفليونت معناها الدم يهبط او ليو دو رومونتي. فوالا هذيك دونك سي ديلاتاسيون متوسعه الفين مش مسدوده. باهي فما عباد نلقى نشوف عندهم دي فاريس خشين فما لي دي فاريس جويدين فما الالوان زاده تتبدل. هما بيدهم سي لي ميم فاريس ويمشيو يخشنوا ولا كيفاه؟ ان فيت فما دي ستاد دو فاريس دونك ساعات تلقى ما عندهاش حتى شيء في ساقها باغ كونط بون عندها دي فاريس من الداخل باليكودوبلير يظهروا وكي يبداو من الاول جيدين احمر وبعد يبداو يخشنوا بشويه يوليو ان بو بلواتر موف حتى لين ينجم يجيك يولي ستاد نتاع فاريس كبيره خشينه في خشن الصباع. خشن الصباع تنجم توصل 1 سنتيمتر ساعات اي نعرف يخرج من الصباع مازلنا ما شفتش حتى اكثر. ومن بعد تولي تنجم تسمر جلده من اللوطه نتاع الساق دونك تبدا تتحرق
تحلق جلدها من اللوطه اي ان ستاد فينال مع الدولسير اللي هو يتحلق روح في الساق. هذه سي دي ستاد تري ايفولوي. دونك فما دي ستاد بي. وين يجيو هما في الساقين ماشيين يعني برينسيبالمون في الساقين au niveau du mollet لا حتى في لي كويس حتى في لي كويس كويس مولي جامب مي حتى عند الرجال والنساء يجيو في لي زورغان جينيتو معناها ينجم يكون عنده يطلعوا معناتها من الداخل ما يتراوش ياسر مثلا تلقى المراه elle a eu 5-6 grossesses دونك يجيوها دي فاريس في الرحم نتاعها ولا في الفولفير وبيرينيال. وعند الراجل فما الفاريكوسيل اللي هو لي فاريس او نيفو الخصيه لي تيستيكول فوالا. دونك جينيرالمون يفرقوا بيان بوجيعه وي الوجيعه والا عند الرجال باغ اكزومبل يا وجيعه يا اما ما يجيبش صغار معناها يمشي عادي خاطر ما يجيبش صغار دونك يفهم اللي هو عنده فما دي فاريس وكي يداو يرجع يرجع ينجم يجيب الصغار. بي دونك فما تريتمون جو كي سور فما تريتمون نتصور كل فاريس اللي حكيته يعني كل ايتاب وكل فاريس والدواء نتاعها. دونك نبداو بشويه بشويه ونزيدوا. عليه نبداو اول ما يظهروا لي فاريس hygiène de vie. Hygiène de vie. Donc, Madame Saïd. Voilà, donc hygiène de vie, femme le côté hygiène de vie ou femme le côté de traitement radical des varices. Voilà. Mais même si on traite les varices, les on dit on argent l'hygiène de vie. Donc, dit on نبداو بالhygiène de vie, les bas de contention. اللي لازمنا نلبسوهم مصباح قبل ما نهبطوا ساقينا من فرش خاطر ديريكتومون الدم باش يهبط في الساق نعديو بهم نهار كامل نحيهم فان دو جورني. لازمين هذوما انت وستاد بيان سور مي هذا من الاول اي من الاول مي عندهم كومبوزونت اللي تنحي الوجيعه كبيره معناها بالحق اللي يلبسوا لي با دو كونتونسيون ويكون عندهم وجيعه ونفاخ في الساقين يقول لك سي ما نرتاح كان بهم. مي لو بروبليم في الصيف لو بروبليم سي كتبدا الدنيا سخونه كيسكي فون avec le bas ça va être un peu chaud. Bon, le bas c'est pas une punition donc par exemple vous allez انت وستاد bien sûr كيبدا ستاد خفيف اللي les bas de contention نجموا شويه نقصوا من اللبس نتاعهم نعوضوهم باللي فينوتونيك اللي هما دويات حرابش ينشطوا الدوره الدمويه ينقصوا النفاخ يحسنوا لي لوردور دو جامب في الصيف. دونك لي 3 mois d'été la plupart des gens qui souffrent des varices لازمهم ياخذوا لي فينوتونيك. لي با دو كونتونسيون اذا الحاله ماهيش متطوره ياسر باش نقول لهم اوما في لي بوزيسيون تاع خدمتكم اللي مثلا امراه تلقاها فم فويي دونك عندها من 8 لساعتين ولا نص نهار تقضي في الكوجين نقول البسها اوما في وقت الدواء يقفى صحيت والا قاعده حتى تقضي وبعد بون نجموا شويه نحيوهم ووقتها نعوضوا زاده بالدوش فرويد au niveau des jambes privilégier toujours le froid et éviter tout ce qui est toute source de chaleur معناها exposition solaire radiateur. جينيرالمون اللي عنده كلمه اللي عنده فاريز جينيرالمون اللي عنده فاريز تبدا تحب تتبرنزا باش يتخباو ça c'est très mauvais تزيد ترشق وتزيد الديلات لي فين سوبرفيسيال وتزيدهم au lieu de معناها هي في بلا تغطي en fait قاعده تزيد فيهم au fil des دونك اللي عنده فاريز دو بريفيرونس ما تحطهمش في الشمس. exactement بين سورتو بين نص نهار ومطليته معناها il faut faire beaucoup de protection solaire تستحفظ تبعد على الشمس وتحط اكران ورونوفلي لو اكران لازمش تبرنزي ساقيها لازمها تبعد على السونا الحمام العربي فما عباد كل جمعه قداش عندنا دي بريجوجي سي با بوسيبل ولا كاين نحط سخون نتفرهد ان فيت في وقتها vous avez l'impression اللي هي تفرهدت من بعد من دو جور تجيك عامله كريز دو فاريس كريز دو فاريس اش معناتها تجيك موجوعه ساقيها منفوخين تقول لك يسطروا سي سما كريز دو فاريس بي بون تنجم زاده تحط ان بتي بلان كليني تحت المضربه ولا تحت الملحفه بتطلع شويه سور اليفاسيون شويه نتاع الساقين ça soulage زاده ينقص النفاخ. lutter contre le surpoids بي دونك ديما ماذا بينا نبداو معناها في لي نورم ما عندناش ان سوربوا و بيان سور باش نرجعوا للسبور دونك اكتيفيتي فيزيك ريغولير كيما marche c'est le meilleur un des meilleurs sports pour tout le corps. Ma question pour les steps et les sauts mais c'est هذاك اللي كنت باش نقول دونك marche vélo natation et éviter tout ce qui est saut les تنجيز لي خاطر يترشق العروق
au fil du temps هي تشق العروق وكي تشق العروق شو يصير bon يتشقوا من دون سونس يطلعوا d'autres variétés يزيدوا يظهروا ça bouger les valves يعني تكون عندك كعكه شويه mais au fil du temps معناها مش من مره ولا مرتين donc marche vélo natation 3 fois par semaine c'est le minimum 3 fois par semaine natation ولا marche يعني activité sportive 3 fois par semaine oui donc نهار بعد نهار les talons et les chaussures صبابط كيفاش نختار صبابطنا c'est un demi-talon qu'il faut porter 2 à 3 cm 2 à 3 cm le plat برشا والtalon برشا pour la vie quotidienne وديما نحكي pour la vie quotidienne c'est très mauvais pour la santé خايب معناتها تلبس des baskets مش باهي les baskets avec un petit talon enfin surélévation exactement d'autres ماشي حفيان bah non حفيان c'est plat c'est pas bien donc ساق على ساق زاده ساق على ساق ليه ساق على ساق parce qu'on bloque la circulation derrière les rééducation يعني مش نعملوا ساق على ساق ليه تلقى روحها تعاود اي في الطياره زاده ça se complique اي نصور في الطياره donc généralement il faut porter les bas de contention خاطر ساعات تقول لك لبست لي شوسور نتاعي كي هبط ما عادش نجمت ندخل ساقي جينيرالمون يقول لك في الطياره ما تنحيش صباتك خاطر الناس كلها تنفخت اي خاطر ما عادش فوالا جوستومون ما عادش نلبسوا لي با دو كونتونسيون الصباح كي تخلط لوتيل ولا واحد وقت تنحيها باهي هذايا بلوز او قعدنا في دي تريتمون فان hygiène de vie باهي le traitement radical des varices donc انت au stade bien sûr stade هذايا il sera précisé par الكشف بالصدى والدوبلر معناها في الكونسلطاسيون نعملوا ان ايكو دوبلر veineux des membres inférieurs معناها un bilan de varices بالايكوغرافي ايكو دوبلر هو اللي باش يحدد لنا ستاد معناها اسكو كاين العروق اللي من الداخل مرضى مش اللي انت تراهم بالعين مجرده كان هما مرضى سي اون dans un stade plus évolué كان العروق هذوما لاباس دونك احنا في مرحله ماهيش متطوره ياسر كان المرحله متطوره كان ماناش في مرحله متطوره les traitements c'est plutôt la sclérothérapie اللي هما زرارق des injections يصيروا في الكابيني لوكال au niveau des varices بشويه بشويه يبداو يتنحاو بالعربيه بون الفصحى سي التصليب الوريدي دونك الدواء هذاك الفيبروز لافين et elle disparaît بشويه بشويه au fil des semaines يصيروا على حصص معناها bien sûr le nombre de séances dépend de قداش عندها فاريس ولا عنده وكان الحاله متطوره ياسر عنا قبل كنا عندنا كان الجراحه معناها طول يتعدى عمليه جراحيه توا لي تكنيك جدد ما همش جدد ياسر عندهم فوق 20 سنه معناها سي لي تكنيك تيرميك اللي هما اندوفينوز يا لازير يا راديو فريكونس ندخلوا في العرق ونداويوه لداخل من غير عمليه و سي تري افيكاس و سي لو تريتمون نيميرو 1 ولا توا sur le plan médical معناها proposé للباسيون كها فوالا فماش كلي يتنحى في بالي تجبد كاريمون تجبد في العمليه جراحه اي معناها ينحيها باللوكال هذيك ولات بالراديو فريكونس تداوى سي سا معناتها الجراحه ما عادش ولات لا نوفيل تكنيك راديو فريكونس اي لازير ولازير دونك فوالا يداوي وسي افيكاس دونك فوالا كان عندكم شكون عنده اسئله على فاريس سي بون سي بون هكا دونك حكينا في كل شيء كان عندكم اسئله تخليهم انتم اللي تسمعوا فينا كان عندكم اسئله على السوجي هذايا تخليوه تحت لا فيديو دونك تلقاوها على الباج نتاعنا فيسبوك ميرسي بوكو